أقول بدينا باسم رب الأكرمين، وهو خير البداية لا بدين، كريم يغفر الزلات عن إله الكون رب العالمين، إلهي خالق كل البرية، جميع الخلق مخلوق بطين، ولا نفخر على غير المفاخر، وهو عيب على اللي فاهمين، ولكن الله اللي عز خلقه إلى صار الفعل يوضي الجبين. كفى فخر العرب دعوة محمد، وهو خاتم جميع المرسلين. أشوف أن العرب عزي وتاجي، قبايلهم على أساس متين، وخص اللابت اللي بالمعالي يرومون المراجل صاملين. أخص أولاد زايد عزوة اللي كرام من كرام طيبين، أسود للعدا يوم الملاقى، ولا جا الضيف حنا مرحبين. وانا قد هاضني ما قال مطلق، الى منه نخانا وانتخينا، ينادي وين شعار الدواسر، وهو يامر وحنا جاهزين. يبي يلقى من الشجعان ربع يهدون الجبل خطل اليدين. الا يا ولاد زايد يا فخرنا، هزابير اني لا من اعتزين. الا يا اللابت اللي من نصاهم يفكونه من اللي غادرين. الا يا العزوة اللي لا تعجوة تهز اللي سكن في طور سين. الا يا عزوتي يا ولاد عمي مقاديح على اللي قادحين. الا يا العزوة اللي من غضبها ترج القاع لين انه يلين. الا يا العزوة اللي من سماعها يعرف إنا عليها مقدمين. الى منا ضربنا بالهنادي نبيع ارواحنا لما شرينا، نقود الخيل في وسط المغازي ونرسي مثل ما ترسي السفينة. خلقنا الله ستر للعذار، نرد الحق بالسيف السنين. على ظهر اشهب الذيل المسلسل مرابطنا لها حنا دنين. نقود عنانها يم الصعايب ولا يوم عن الفزعة الثنين. يروم المرجله ليث غضنفه ولا رام المراجل نايمين. بنينا المجد من عهد قديم، ملوك اليمن جد اللبين. ملكنا باليمن ملك الجباب، تربعنا على عرش مكين. كريمين مثل ماء السماء، شبع من جودنا اللي ممحلين. تعودنا على طبع المكارم، إلى جا الضيف نذبح للسمين. لو انك في ظلام الليل ساري يدلك صوت نجر له رنين. تدلك ريحة البن اليماني إلى صبت على فنجال صينة. نقوم بواجب اللي قد نصونا، وهذا سلمنا وفرض علينا. وحنا بالمراجل قد مشينا على سلم الأوائل مقتدين. وانا يوم اني يمدح بالدواسر ماني بنقص حقوق الآخرين، ولكن افتخر بفعول ربعي يشد القلب لربوعي حنين. مثل بالامتحانت بالمثالي غروب الشمس في روض حسين. مجاهيم من اذواد الدواسر عليها وشوم قوم وواصلين. انا من لابت تعمل معادي يردون العدا بسيف الشطين. مفاخرنا مثل سيل عرمرم يشق القاع له حفر ودفين. مفاخرنا كما خيل النصيلة إلى فك الضعون قاطنين. مفاخرنا كما ضلع تعلى على الضلعان فوق الشارفين. مفاخرنا مثل روس الحيايا تزج السم للي معتدين. مفاخرنا تعرف الناس مده تبي نفعولنا لا من غزينا. مفاخرنا مثل شمس تشعشع تبج النور للي مظلمين. مفاخرنا مثل نهر تدفق مشى دب الدهر وسط البطين. مفاخرنا كما برق تلالة يحط الليل نور مستبين. مفاخرنا كما ضرب الصواعد تهز القاع واللي ساكنين. تربعنا على عرش المفاخر كما عرش الملوك الحاكمين. خذينا المجد بأفعال كثيرة ولا تخفى على اللي فاهمين. خذينا المجد من عهد الأوائل. ولا زلنا على السيرة بقينا، تفرعنا من الأجل ومشينا، على رؤوس المعالي قد سمينا، نصرنا دعوة محمد نبيه وهو خير البرايا المصطفين، لنا في مارب مجد وحضارة جميع الناس فيها عارفين. أنا دوسر سليل المجد جدي وهو جد الدواسر أجمعين، تسلسلنا من جدود عريبة مثل وضح النقال اللي فطينا، أصول واضحة مثل الثريا ولا تحتاج نجدة باخصينا، أصول تتفق فيها البرية ولا عنا جميع الناس بينا، ولا يوم تخالفنا عليها جميع الناس فيها شاهدين. تجلت بالتواريخ القديمة نعرف سنودها وموثقين، ولا يثبت كلام ما يوثق يصير الهرج في رحنا وجينا، ولا منك رجعت للمصادر يبين الحق عند الباحثين. يقوله واحد يقرأ ويكتب وابو جده من اللي دارسين، ترى زايد له ابناء كرام صهيب وسالم اللي معتلين، وسالم له من الابناء اربع بنوا مجد على مجد الرزين، وهم بدران كسب الجميلة هل الطولات والفعل المبين، بعد بدران ودعان المفاخر تبين فعولهم لا من نخينا، بعد ودعان رجبان الشجاعة هل الفزعات لا منا نوينا، ورابعهم منيع الاعتزين مخاري من اتعام المعتدين، بعدها صهيب من اولاد زايد شجاع من مقام الاشجعين، له من جملة الابناء خمسة حرار بالملاقى عازمين، وهم جري السعادة والمعالي له ابنين أسد واثبين، مساعرة الوفا والطيب شارة يردون الغزاة المعتلين، وانا منهم شريمين السجايا ولا نرضى المذلة والغبين، بعدها بريك رمد للمكارم على حيل سندنا لا رمينا، جري بعده يجي حسن المزايا حسن درع النشام الغالبين، هم الفرجان وشكرت المفاخر مع العمار جمع رادعين، بعد أولاد عيسى يا شرفنا شرافا للنوايب محتمين، بعد أولاد موسى من صيب حراجين الشجاعة قايدين، بعدهم غيث العز كله غيثات المكارم سابقين، يجي للقوم مقدار وهيبة إلى صاروا قروم ماضيين، وانا ربعي لهم قدر ومكانه على فيض المكارم شارعين، رقينا فوق هامات المعالي وصرنا في رباها نازلين، خذينا بالمغازي كل طوله مع ابن قويد حنا الغانمين، نقود المجد بحبال الشجاعة نرد الصاع للي طامعين، جزاك الله يا خيل الدواسر وشبان عليها عاسفين، جزاك الله يا خيل أصيلة على كثر المغازي تصبرين، صبرتي والصبر مر مذاقه على نار الملاقه تصطلين، يقودون رجال ما تهابي على حوض المنايا واردين، مثل ما تارد أذواد الدواسر على أبو جهان في قيض سخين، عسى الله يحفظ رجال الكرامة صناديد لنا درع حصين، ترى فعل الدواسر ما تغبى يعرفونه جميع المنصفين، إلى جتنا جموع مستبدة تصير جموعهم مثل الطحين، إلى منا نخين أولاد زايد تبين فعولهم والله تبين، مثل مزن النخاها البرق لحظة وجاوبها الرعق قد حطنين، وهم فرز الوغى عطب النواظر ليوث الشدايد مرتسين، مثل ما يرتسي ضلع صميد على جور الهبايب والسحين، ترانا من ليوث مستعدة على درب الشدايق الضرين، لو ان الخيل تنطق والهنادي تقول ان الدواسر طايلين، لو ان جبال نجد والجزيرة. تحرك كان تبصم ما حكينا، لنا كون اني لا من ثار عجه يطيح اللي لجاب امه جنينه. حمينا ديارنا من كل طامع وردينا جميع الطامعين، غرسنا في بساتين جميلة وحنا من قديم غارسين، غرسنا الوادي اللي تعرفونه وغيره من ديار كالعرينة. نحب ديارنا حب مبجل لأن في مفاليها نشينا، يقوله واحد منهم وفيهم كلامك كأنها الدرة الثمينة، ولا يتعب على نظم القوافي شربنا من بحرها وارتوينا. ألا يا مسندي ود الرسالة إلى ربع كرام ماجدين، تغير بالمواتر ما تريده جديد بستمه مثل المكينة، جديدة تقطع الفرجة بساعة وكالتها عليها ضامنين. إلى منك مشيت من جلاجل جنوبي يمتك والله يعينه، على وادي الدواسر عند ربعك بني عم لهم حنا انتمينا. ألا يا مسندي بلغ سلامي عدد ما يفطرون الصايمين، عليكم عد ما ذعذع هواها سلام الأربوع الخيرين. عليكم يا بني عمي سلامي تحية من ليوث ضاريين، من ديار الشعيب ومشملت به إلى ديار القصيم الأجودين، وعم سدير والمحمل وهلها على الزلفي إلى الغاط احتوينا. سلام وافي ضافي منقع مثل نقد الذهب للي فطينا، ترانا في مقام الجود نرسي كما ترسي السفينة وسط مينا. نهلنا من ينابيع الكرامة مثل شرب الهيام العاطشين، جموع تعتزي بالزايدية إلى منه دعا عضو دعينا. لهم في صفحة التاريخ ما قف عن فعول النشامة كاتبين، لهم فعل ينومس من زبنهم ومنهم في حماهم ساكنين، يردون المشوك بالمشوك ولا يخشون كيد الكايدين. ولا ننسى الحلوف اللي قديمة ولا زلنا عليها ثابتين، مثل ما تثبت جموع الجزيرة على التوحيد والعلم اليقين، مثل ما تثبت جبال الرواسي وهي مدها القوم زابنين. وانا قد هاضني ما هاب غيري من الشعار وعلوم تجينا، ولا جاك السهم من فزعة يصير الجرح بالخافق دفينا. لنا ربع عزيزين علينا لهم قدر ومقام ما بقينا، لنا ربع لهم بالقلب مسكن بنو تغلب ربوع أكرمين. مقام الجود يا عز الرفاقة على درب الشجاعة كاسرين، لهم في قمة الأمجاد هامة رقوا في معتلها صاعدين. إلى نالوا ننال الطيب معهم جميع المفخرة فيهم وفينا، ولا نلنا ينالون المفاخر ولا تكسر يمين عن يمين. تعاوننا على كسب الجمايل نقود خطامها رحنا وغدينا، ولولا فعولكم يا أهل الشهامة ومجد من عصور الأولين، ولولا الطيب والفعل المعنعن على درب المعالي ما التقينا، ولولا طيبنا والمجد فينا وأنا للشجاعة محتسين، وأنا بالملاقة ما نهابي نرد الكيد للي كايدينا. لما صارت يديكم في يدينا على درب الوفا متعاهدين، جمعنا المفخرة من كل يمة وصرنا في بحرها سابحين. وختم القاف في تالي مقالي صلاة الله على السيد الأمين، نبي دعوته يوضي قمرها تدل الناس في دنيا ودين، عليها تجتمع كل البرية على نهج الهدى متراحمين. ناصر بن عبد الله السعيد المسعري الدوسري.